السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم علي العراقي. اليوم gameplay Battlefield 4 على ال PlayStation 4. طبعا هنا دا اعدل بالقناص. اليوم هم يعني gameplay بالقناص على الاسطح Flood Zone، مكاني المفضل، المكان المفضل للقناصات. هنا جار التعديل على القناص، اختار اللون. طبعا اللون لازم اختار لون مناسب هيك، يعني يعجبني اختار لون قوي للأسلحة، احشش بهاي السوالف. اي اذا بدأ ال game، استوى بادي، النتيجة 2-0. اي يلا يلا يلا، شوف لنا نقطة زينة للتقنيص. اجي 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 اجي، هذا اجي اجي. اوه طبعا ها تريد تلعب قناص يجيك بالرشاشات. هلا هلا بال RPG، شال قاذفة. شوفه شوفه شوفه، ايوه انزل. هو هناك طبعا، هناك بالزرقاء هاي. ابن عمي يقول لي ضربه هسه يموت، قناص قوي هذا ال 115، ال 115 دب راك قتل، انقتل والله، هنا انقتل. طبعا ابن عمي قال لي ضربه، ضربه منه هسه ينقتل. طبعا مو كل القناصات تقتل من ورا هذا الكشك الازرق. ابو العصا هناك قوي، ال M 2 اي ما ادري شنو. هذا واحد، لا ايه جوي جوي، لا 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 لا، هذا ابو رشاشة. شلون ضربنا هذا؟ هو ذاك شافني اول واحد. سوقوا عليه سوقوا عليه، قلت له والله جليل الحي. ايه طبعا انا هذا مكاني المفضل، هوايد يقولوا لي حلو هذا المكان، نزل لنا Battlefield، ها خوش سحقي فتافيت. طبعا هذا مكان مخصص للقناص، بس هواي ينزلون خباث بالرشاشات. ايه okay هاد وينهم؟ واحد منا على اليسرى، واحد على اليمنى طلع. شو مشكلة؟ لا خوش قاعدة والله. طبعا أنا هنا أول مرة أقعد هنا، خوش تقنيص على السطوح، هنا من تباوع. اي خوش قاعدة، أول مرة أقعد هنا. صار لي قد ألعب Battlefield، يعني ما صار لي غير يمكن 6 شهور 8 شهور، يعني مو صار لي سنين، بس ما قاعد بهذا المكان أبدا بهاي الزاوية. خوش قاعدة. وأنا لابس أخضر، مرات ما أقعد بغير أماكن بالزرع ما يشوفون لأن لابس أخضر. اي بس ماكو أحد، مدى أحصل واحد. هذا واحد، هذا واحد طفر. تفوت له الطلقة من الشباك، تفوت له منه. روح لك، روح روح روح. أنا قلت أفوت ليها والله، هيك بالحافة صارت صدفة، فاتت له منه بالحافة صدفة. يا يابا عمي قناص رهيب، ال 115 رهيب. طبعا لازم عندك النسخة الكاملة، لازم تشتريها اللعبة البريمو، يلا تقدر تفتح هذا القناص وتسوي له اكيد يعني فعاليات، يلا يفتح. هذا واحد قاعد يشمر بالرمان بالرمان. تعال. لا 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 لا، شو بسرعة نزل. هنا هذا المسدس شفته حلو، compact، ال compact هذا ما فاتحه اني بعد، ما عندي رأسا قتلني بيه. شو والله هو هذا المسدس، بعدني ما فاتحه والله. هيفتح عندي قريبا، يعني ألعب كم يوم بالمسدس يفتح. هسه نشوف. أنا عندي هذا ال SW 40 اللي هو ال magnum، طلقاته قوية، أنا هذا أقتل بيه. يلا يلا خلينا نشوف. صعد لهم. طبعا منه هو أحسن مكان للصعدة والتقنيص. هذا القناص موجود القوي، هذا بالطلقة واحدة حط لهم لهم، وهذا الرهيب. لك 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 لك، أخذها هذا خربني والله، أخذه فلت بيه خراب. هذاك القناص رهيب، يقتل وين ما تضربه للعدو يقتل. هذا فلت لك، لا لا راسك لك ضربه، اي قتل. ال 115 شد. الله اكبر، العلم العراقي. طيب هنا خوش مكان التقنيص من هاي الفتحة الصغيرة. من هذا بينكي، بينكي بيس. اجى السلام الوردي، اسمه السلام الوردي. اقول لك هذا قوي، يلا خلينا نسوي منافسة وياه. هو شيت منه. طبعا قوي هذا، متجنس وياي دائما، اقوى مني. طبعا هو اقوى مني، رجال امريكي وسبع باللعبة. بس شلون يسوي وردي ما اعرف. هو من يقتلني يطلع علامة وردية صفا، يعني ما اعرف الها فيكة لو صارف على اللعبة. هذا مشتري حياتي موجود، هسه تو دخل قتل مرتين. بينكي بيس. حاليا انا كاتل 3. يلا هذا شمول اللي طاقة، رحم الله والديك. ماكو، كنت انتظر منه يجي بس ماكو. هذا واحد، بوم، قتلته والله، قتلته. شوف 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 Avenger، شوف هاي الميدالية مال الانتقام. طبعا ابن عمي يقول هاي طوكيا لان ساعدت واحد، وكان واحد لي فوق، قال لي واحد لي فوق ما شفته والله. اذا تريدون تشوفون واحد لي فوق صحيح. طبعا احلى مكان ال fly zone بالتقنيص. لك لك لك، جابني هذا بالنار. هنا بالراس، النايم ينضرب بالراس قبل. شيت يلا شيت. ايه ما يبينون مرة، تبينون منها قليل، نسبة قليلة. صاد لهم اللغة من هنا أول ما يصعد لك. هذا شنو هذا؟ تعال تعال تعال، جيبه بالسكين، جيبه. ولا شفت انت تدوس عليه وهيك اطلع قبل. يلا يلا يلا، هناك جماعتنا على السطح. هذا واحد، تعال لك، تعال جيبه. لا لك هذا بينكي، بينكي ابو الوردي، بينكي بيس. هذا متشنص، طبعا هذا متشنص وياي، ما اقدر اقتله هواي. يلا بسيطة بينكي. طبعا بينكي دزيت له طلب صداقة بس ما ضافني، الوحيد ما دا يضيفني، ما اعرف ليش. فقررت ان هذا الفيديو حيصير على اسمه، بس ما اضيفه هذه والله، ولا اضيفه، هلغي الطلب هم يعني، لانه هو خوش يلعب صراحة، لاعب قوي. اوه شال هاي مال نوب. طبعا السلاح نفسه ب Modern Combat 5، جماعة Modern Combat 5 تعرفوا هذا السلاح قبل LGR، قبل LGR. وقام يستخدم النوب وياي. هلا جيب هذا لك ما مات هذا الاخ، جيب هاي ثياتهم بطلقة، ثياتهم مضروبين بطلقة يموتون. هذا مات الاول، هذا الثاني، الثالث فلت، الثالث فلت. اعتقد كان بينكي. عمي شلون صيده ذني، خرافية الصيدة هاي. يلا خل نشد له، شد. اكو واحد هنا يمكن، خل نضرب والله كريم. طال خلوه، ماكو احد يمكن، ماكو احد، خلاص ما خلاص. صعدون هون. اللي ضوج لي بينكي لان هو هذا يركض، الماهر مالتهم يعني صدق لاعب قوي بينكي بيس. السلام الوردي. وكنا بنية، لو بنية لو ولد ما اعرف يعني، مال الولد. لك هذا شنو؟ تعال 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 تعال. لا وقت السحبة خراب خراب، لو مو السحبة والله كان طلقت لي القنبلة النارية. بين فلت، لا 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 فلت والله، المفروض الحقهم بس السحبة اخرتني والله، اخرتني خراب. راح فلت منها ولو ما قتلني، ما ادري ايش بيه، ضرب ضرب وكل شي ما. ايه لك جيبه جيبه هذا جيبه. وين وين؟ لك لا دا يحوصون خراب، حركتهم سريعة. لا هم بينكي 3-0. شادي ال 115، عمي قناص، قناص ال 115. هذا حط العلم وردي، ما ادري قطعة وردية ولابس وردي، ما اعرف الها سالفة هيك يعني. يعني اذا حط قطعة حمراء يطلع صاحب لابس احمر، هذا اتمنى اعرفه. بس انا حاط علم العراق احلى، على الملابس مالتي يطلع علم العراق. هذا واحد هنا نايم، واحد نايم هنا. ماكو، هو الرمي عليه. روح له روح له، سوقه بركضه، روح. طلعوهم. هذا ياتي. تعال، لك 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 لك، فلت منها، فلت منها. هذا بنكي، بنكي ابو الوردي، بنكي، بنكي يا مور. لك لا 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 لا، عمي بجنص هاك، مو مضروب ولا طلقة. 4-0. خرب انه قوي، ما ينصاد، ويركض ويقمز وهيك، يعني هو سريع. لا يا بنكي، شوف والله بس لزمي، هو غير لو يثبت قدام شوية، بس هو سريع يقمز. هذا شنو هذا؟ ايه جيبي هذا واحد بعد دخان، قنبلة دخانية يضربونه. انا هنا يمكن هوسة قدامي. ايه هذا واحد، طش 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 طش. ايه هلا هلا بالجنطة. لك هذا الاخ، لا هذا قتله 3 مرات يجي عادني، خربني. شال هاي مو الطلقة نسميها، يضرب طلقة طلقة بيها جديدة هسه فاتحة بعد، لا نيشان ولا هاي، اسميها ام الطلقة. اكو واحد جيبه بالراس هيد شوت. ايه طبعا اخوي قال لي هذا اللعب مال القناص الحقيقي، هيك تجيبها براسه بسرعة. هي صدفة مرات تصير، صدفة مرات تصير ومرات لا. بحاول جماعة مأمنين منا. اجا هذا، تعال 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 تعال، فلت. اكو واحد اللي اخوياه هناك مغز، هذا رجع يمكن. والله انصاد، انصاد. هذا اللي اخذ بنكي، يمكن بنكي، هذا بنكي. اي والله بنكي. بابا كتلهم كلهم، هاي كتلهم. با نام هناك انجطل. با هذا راح له. اي كتله والله، يمكن فجره بالسي فور، بالسي فور والله فجره. اي اسمه لي فوق بالسي فور. عمي قوي ما ينصاد، تريد الصيده ماكو. اي كتل الاخ بالسي فور. با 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 خرب عرضك، رجل خارق والله ما ينلزم. ذاك هو، ذاك هو. كلها عليه. هي كتل الله، جاء عليه، حيجي عليه. تعال هاي برجله، ما يموت، ما يموت. لا يا مكنص. اي اسكيل، واخيرا اسيست اسكيل. انحسب لي طبعا، انحسب لي. دخل يقلب هسه تشوفون النتيجة. ما يموت، ايش قد ضربته ما يموت والله. تشانس، كله تشانس، بينكي تشانس. تشنص. هنا ايضا صارت النتيجة 4-1، والحكم شاهد، وهذا بالراس او لا هيك ضربة عادية بس انكتب. بعض الصواريخ بديت قنابل، افلت شوي افلت. اما هذا المكان حماس. طبعا انا كل يوم العب هذا المكان تقريبا 3 ساعات كل يوم، لان هذا احلى مكان. البقية برا الشاشة اقعد اقمز اركض بغير مكان، بس هنا سنايبر. هذا واحد هنا ما اعرف، يقولوا لي واحد هنا وينه، وكان رجله مبينة صحيح، شفت رجله وفلت. الا ما تبلغهم، ما تبلغهم. هذا بنكي، هو اجا بنكي، اجا يركض، اجا يركض. تعال تعال تعال، متحلف لي مو؟ طب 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 طب. هذا بنكي، واخيرا بالمسدس، بالمسدس بنكي. هي هاي يستخدموها. تب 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 تب. ايه انكتل واحد والله، لكن كتل واحد بالاخير. your team win، واخيرا فزت اني. هذا ال game فزت اني. طبعا game قوي طبعا هنا بالقناص، فحبيت انشر انه هذا ال game قوي، اثبت هم للجماعة انه ترى قوي بالقناص، اعجبكم. صح مو ذاك الاداء القوي بس ماشي حالي. هاي الجنطة مال المسدس، ميدالية. طبعا الرتب هواي الطاني. 18-9. أنا 18، واحد كاتل بالقناص واثنين بالمسدس تقريبا، واحد باللغم يمكن. بينكي قتلته 3 مرات، هو قتلني 4 مرات. بينكي طبعا كاتل 12 وميت 13 مرة. أنا غلطت البينكي هنا، بس هو قوي، الرجال قوي. إذا هاي حلقة بينكي وذ علي العراقي. هذا بنكي كاتل 13 وميت 12. ايه بنكي، peace، تحياتي.